لا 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 كي جست عليا ورتيني راسي ما عرفتوش ندير. مرحبا، سالي، هاي. وسيم معطاوي، موزع موسيقي وعازف موسيقي من الجزائر. جيت هنا لتركيا في سنة 2019 اللي هي في الأول كانت لأدرس اللغة التركية وأدخل اليونيفرسيتي، وبعدين مع الكورونا هيك شيء تغيرت الأوضاع وكلش، وصبحت الآن عم بشتغل أكثر في الموسيقى وهيك شيء. تعرفت على كثير ناس وكثير موسيقيين هون في تركيا وكثير مغنيين، واشتغلت في كثير مجالات من الموسيقى. اشتغلت كعازف مع فرقة انترناشونال، فرقة راح نشوفوها بعدين، واشتغلت مع كثير فرق تركية هون وعربية كمان. وكمان اشتغلت في استوديو، اشتغلت في التلفزيون، تي في بياس تي في، وهيك كانت. هلا ما بالله حبي نشوفك تيا واحد ما يهمنا نعيشوا فيها انا يا ناس اجروا ليا. حبيت انه نعيش هون في تركيا لانه نحب كثير الثقافة التركية، ونحب كل ما الثقافة المعلقة بالشرق الاوسط والبحر الابيض المتوسط ميديترانيا. والشيء المليح في تركيا انه عندهم من اكبر العازفين في العالم، عندهم عازفين الايقاع، عازفين الكلارينات، عازفين الكمانجا والقانون وكل اشياء. وحبيت انه نجي لهون لتركيا خاصة لهيك شيء، وانه اتعلم منهم هاي الثقافة واحسن اكثر الموسيقى تبعي. وان شاء الله يمكن. Evet abi. Alo Vasim, nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor? İyiyim, teşekkür ederiz. Akşam geliyor musun ya sen? Evet evet, geliyorum sana. İnşallah. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Tamam, ben sana adres atacağım. Tamam geleceğim. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. بس انا حاسس ان حبيبني دخليني حياتي حبيت من قلب مفروض الكلب هاي فولكا جبتها من هون، من عند واحد رفيقنا هون في تركيا. كانت عنده كلبة كانت حاملة، وبعدين جابوا الكلاب كتير هيك، وقلت أنا فكرت قلت مليحة لو نجيب كلب معايا هون في البيت وكي نقولوا احنا يونسني شوية. جيت من الجزائر أنا في سنة 2019 لهون لتركيا. الظروف كانت شوي الجزائر هذاك الوقت شوي الأمور معقدة للشبان الجزائريين، وكانت في عندنا مشاكل إنه الموسيقى في الجزائر كانت ما عندناش حرية التعبير وكتير أشياء، حتى كان ما في حفلات، ما في ولا شيء، لأنه كان عندنا الحراك في الجزائر، ولسه ما في الحراك، لسه في الحراك هون في الجزائر. عائلتي عايشة في الجزائر العاصمة، وبعدين ودرست في الجزائر، درست في الجزائر موسيقى في الكونسرفاتوار تبع الجزائر، ودرست في الفنون الجميلة لبوزاغ في الجزائر. وكمان كنت درست الاوديو فيجوال هيك شوي في الجزائر، منها التوزيع الموسيقي وكل شيء بالساوند انجينيرينج وهيك اشياء. وكنت بشتغل كمان كعازف موسيقي في الجزائر. كنا نعزفوا في حفلات، كنا نعزفوا في المطاعم، في هيك أماكن كلهم. كان عندنا كمان كنا نروحوا كتير حفلات كبرى وفيستيفال وتورز بالجزائر. وبعدين قررت انه جي هون لتركيا، وهذا القرار صح، قرار كثير صعب الواحد يتخذه، انه يغير من مكان الراحة تبعه حتى المكان جديد عليه، وهيك بلد جديد وبلد في كثير ثقافات وكثير اشياء بس مليحة. انا صبت حالي هون في تركيا واشتغلت مليح وحبيت، عرفت كثير ناس وعرفت كونتاكتس كثير وموسيقيين كثير. والأهم أنه عندما تكون في الغربة أنه تطور نفسك وتعتمد على نفسك حتى تشتغل أكثر وتحصد أكثر في المستقبل. أكرم رايحين في السياحة، عرفتوا أدامو، يعني عرفتوا عندي شي 6 سنوات في حفل في الجزائر. هيك كان حفل موسيقى تقليدية قناوة،
وعرفتو في وين ما كان اللي رقصوا فيه. انا نحب الرقص كثير. كنا عم نرقص هيك وبعدين شفتو قلت هذا الشخص مو عادي. هذا الشخص يشطح كيما انا. يشطح كيما انا، يعني حط النظارات وهيك. وبعدين عرفت انه هو عازف موسيقى وكل شيء. صبح رفيقي كثير وعزفنا موسيقى مع بعض في البحر، عزفنا في عديد من مطاعم. وبعدين كيف حتى فكرنا جينا لهم؟ والله غير هي مثل كل شباب جزائريين، يعني كان عندنا لوبجيكتيف، يعني احنا الهدف في الجزائر عندما تزيد الهدف تبعك الاول لانه تخرج من الجزائر. تخرج من الجزائر. هيك من المطار ورحنا على المكان اللي كنا نسكنوا فيه. كانت الساعة 5 صباح وشفت انه هذاك المكان يعتبر انه هو وسط مدينة اسطنبول، شغل وول ستريت نفس نيويورك. كان في كتير ناس وكتير هيك على 5 تاع الصباح الناس رايحة تشتغل، هيك مترو كل شو اسمهم. عشت في هاي مجدي، عشت فيها سنة هيك تقريبا سنة. وبعدين غيرت، الآن جيت لأسكودار الطرف الآسيوي، غيرت من الطرف الأوروبي حتى الطرف الآسيوي، غيرت القارة. حبيت أسكودار أكتر. أسكودار حسيت أنه فيها ثقافة أكتر، فيها روح أكتر. الناس كانوا مو نفسهم في أوروبا وفي آسيا، مو نفسهم. في أوروبا تحسهم دايما هيك سرعة، لازم أروح العمل، لازم أشتغل، لازم هيك شيء. بس آسيوي الناس هاديين، يحبوا الفن، يحبوا الموسيقى، يحبوا هيك شيء. Merhaba, ben Gabriel Medanger. Ben Fransızım, Türkiye'de yaşıyorum, Kadıköy'de oturuyorum. Ve o zaman ben burası bir müzisyenim ve o da etnomüzikoloji okuyorum, İTÜ'de. 1,5 sene önce Türkiye'ye geldim ve şu an güzel zaman geçiyorum. Biraz zor çünkü pandemi vardı ama evet, öyle böyle geliyor ya. Bir yıl önce tanıştık. Ben başladım Kadıköy'de bir müzisyen buluşması halk müziği için ve çok müzisyenler, çok ülkeden geldiler. Ve Vasim bu şey hakkında dinledi ve geldi ve bu akşamda tanıştık. Ben hatırlıyorum. Sen Fransızca biliyor musun? Evet, ben Cezayir'den geliyorum. Tamam, biz birader ya o zaman. Ve biraz Cezayir halk müziği biliyordum ve biz beraber sahnede çaldık. Evet, ve biz arkadaşım olduk. C'était une story, yeah. La story, voilà. Ça le clip à la fin, je tombais. وهيك نحن نقضوا أيامنا في تركيا في اسطنبول. وهيك لازم تعرفوا انه كل الشعوب بتحب بعضها، ولازم كل شعب يتعارف على الشعب الاخر، لانه الحدود مجرد رسم احيانا نعتبرها. والموسيقى هي آلة بتتكلم وهي لغة في العالم. الموسيقى هي عبارة عن لغة بتتكلم فيها مع كل اللغات. انا اليوم مع جابرييل
وغابرييل هو يفهم لغتي وهي الموسيقى، وانا افهم لغته وهي الموسيقى، مو مجبورين نحكوا نفس اللغه ونحكوا نفس الشيء. وهون هذا هو الشيء انا بحبه هون في تركيا في اسطنبول، انه نحن كل الناس تعبر الشخص الاخر حسب الفعل وحسب كيف هو عايش معهم، ولهيك نحن مندمجين في تركيا وكل الناس بتحب بعض. ونشكر كمان القهوة أوزان شو معنا اليوم اللي عم بيحضر لنا قهوة اليوم. وإحنا متواجدين هون ببوني كافي في كاديكوي، وأشكر كل المتواجدين وأشكر غابرييل كمان. Thank you so much Gabriel, merci beaucoup. You're welcome, ça fait plaisir. وهيك نقضوا نحن أيامنا في تركيا، وأشكركم كثير، وإن شاء الله تبقى الموسيقى تعم في الدنيا، وإن شاء الله يبقى كل الشعوب تحب بعض وكل الناس بتحب بعض، ونحن مخلوقين في عالم واحد. وشكرا.